السلام عليكم، مازال فلاون عسلامة نون على شين ديالي سهام. ان شاء الله يقليكم يكون بخير، ان شاء الله راكم تفلا فيديو نو صحه نون ان شاء الله. فوالا اسي بغات بارطاجي اليوم لا روسيت لونتروميي لا موش شوكولا بلون واحد داخل على غاس لانسير فروي روج فريمون يعني ستان غاتو كي فري اون بليس دو سا يتزد فريمون بنينيث مليح. ان شاء الله هتجربوا ان شاء الله يكون معجب. بيان سور بغير ما نطولها في اليوم نروح نعدي لي زانغريديون. Tout le pour la recette داير une feuille de gélatine سعر داير environ 150 غرام من السكر، واحد 250 غرام لي فروي روج كيخدموا وداك يعني الكونجلي وغير داك نتا شكرت كان. بيان سور داير كي ندمغ لا فين ولا جيلاتين تاع لارغمان اسمات ما داير اسمات يعني مليح. بور المول ان كنت نخدموا وين سيليكون بيان سور زعما ما تخدمي وين يشوم يعجبن. هاكني ندير غير دماغ 250 غرام لي فروي روجيه هنا على كيك كاسونط وذا 150 غرام السكر زعما تعلم 100 250 غرام من السكر. سا ديبون الحلاوه كي يعني يشوم تعجب اون بليس سا ديبون داغ الفروي يعني فريمون تعلم. فوالا كيكني ندير الوغ لي فروي روجيه هنايا خمغه كي كلش سوف نتمس والحركه هكايا يعني ميداين يركمد الميلونجيه يعني دير كما كشويه وضيف سكرنيا. فوالا تجي حتى انفيرون 10 مينوت هكا يسفن الغاز يعني تتحرك هكا شويه باش تتسخر ومن بعد افيد كسا. فوالا تو هذه اون فوا كسرتيد ادمغ البغا ميكسور هذا الميكسير كي كلش يعني تجرا كي تعقين اون بليس داغن ضروح يعني تصفيق باش يدي فراكاستان كولي الفروي روج يعني دي قيم اكني ولا جي ساكن تعقيني داخل باش اسمات نتشكن تحسر تعقيني كي داخل. فوالا كي ودنيا الصفيق كي مليح. فوالا كيا ومن بعد ترى الدماغ لا فينو لا جيلاتين الزميره كي مليح كامانيا وتنوغ الميلونجيه يعني اكني احمى ادخلتها كي باش يتفسيك لا جيلاتين. فوالا تحركي كي مليح. فوالا وذيا اون فوا يعني حركيك لا جيلاتينيا الدماغ كي المول اثنين وثتشار هكايا بيان سور على حسب يعني المول على حسب كن تبغي ما تخدمم نكي خدم هكايا قويه باش ديرها المول نيتين البلونيه. فوالا اون با اون فوا تشور كلاكي الموليه الدماغ على الكونجيلاتور يعني دو بريفيرونس تجمت اون نوي كومبليت باش ديفر يعني ذي قار لانسيرنيا وسمات خدمت يعني كومي تاع تيبارا. فوالا يعني مولا شيكل تجمت واحد نويتور مولا شيكل تجمت واحد نويتور. فوالا وتورذيا نعدير لا موسني دي سعر كنت خدرهم 3 فاين لا جيلاتين تاع لا كيف كيف كاع من ديالين يعني دي سماطن دي سعر 200 مليلتر نوفكيا احمى على سوف الغاز دي سعر دو جون دو فكايه كنت خضرهم سعر داغ 200 غرام شوكولا بلون واحد سعر 40 غرام سكر داغ كريستاليزي يعني سكر نورمال كان. فوالا الدماغ كي تحرشي تملاليني واحد سكرنيا باردون تحرشي كي مليح يعني سلفوي كان. فوالا اون فوا يقلك الميلونجي يعني جون كي كلا الدماغ ايفكي على شويه كني ودني غايفكي يعني حما علقت ديجا سوف الغاز اكي تحركي كي مليح يعني يفو فيغ اتونسيون كان باش شويه شويره توانتات ملالين. فوالا ومن بعد اذا كلش شاط كاسولونتنيا بيان سور تحركي مليح يعني باش تسترغيك الميلونجنيا. فوالا فوالا تد معك هذه انا دارت كاسونتيغ هذه باش دار نوريك انت ملالينيك لي قيم من دينا. فوالا ومن بعد اون فوا يعني دخلت غيك الوذاشيه هنا على سفل الغاز هذا على ديك يدير كمرك ما كان اس يعني ديك صرف تمس يعني تجغل الميلونجي ميدينيرك منير بزاف بردانيا وينك تاع الترمومتر هذه على 89 يعني دوغري كان هذه حبس. فوالا كي يعني اخدم غير ترمومتر خدم مواد زوح ديك يركمد ركمه كسرتي ديريكتومون في الغاز. فوالا تو هذيا ميغر كمل الميلونج نيكني ودينا كسرتي على ديريكتومون شوكولا بلون داخل كي باش هذه فسيا فيك الميلونج جاي ثاني حما الوغ شوكولاني بلون يعني تفسير فاسيلمون
هاد الخلطه كي جفيسي، هاد الخلطه كي مليح فوالا. وذا غن دمر تعلم لا فاني كي على لا رومين الكراميل على يعني شويه كان كيا بور شونجي يعني الكوني كان كاين لا فاني كل مي سينون دمر تعلم لا فاني ني عجبن اذا غندمر لا جيلاتينينو سمك صغير مليحه ماني زمرت مليح صغير ثمانية ريغت واحد الميلونجي ادخلتها مليح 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 كيسلفوي اميدين تفسير يعني مدين تحوس عليك تفسيك لا جيلاتينيا ادمغ البول علق الميلونجيز داخل باش تتجر هذه سميت فوالا تاع غاكي يعني شوف لك البلان طرافاي كان وتتجر هذه سميت باسكو تحوايج شويه هذا السمات ومن بعد بوغ باش تميلونجي واحد لا كريمينو فوالا. وتوالى ذيا بوغ لا كريم ليكيد نكيديا باردون نكيديا سعر 250 مليلتر لا كريم ليكيد اكس عن 40% ماتيير غراس كي سوليرتي داكي يعني كامل لا شونتيي متقلا كيش لا شونتيي فوالا. والدماغ الميلونجيه وتسخل تاع راكي اون كونتيتي كازي سوا تسخلطه بيان سور كي ودنيغ الميلونجي يعني تيجمع ميدين السماط باش اتانون في لا شونتيي نير في فوالا في لا كريميه باسكو لو كانت تاع الماء كني حما فريمون لا شونتيي كي تفتيا وتتفرد دارك بلا موس كي تخزر يعني كي تجي فريمون اسمات الميلونج يعني مي قريبه كي شويه ماشي جمد مي كوميم نجي خصو في البلان طرافاي كان اسمات مليح ومن بعد باش يثنى لا كريميه فوالا بوغ مشات حرشي ما كايس لا فاصون يعني باش تسطر مره لا شونتيني يقولين ديجا كي هذا نوع شويه شويه اميدين فوكر اكل الميلونج يسعى فوالا لا فاصون هي فوالا كيا ومن بعد فوا تولي ديك كمل غيك لا كونتيتي نيا حتى تسفورم داكي اون موس فوالا ثيا مبيره تاسد ومن بعد دماغ المولينو كي بوغ المول الوغ ويا كي ندير يعني المول زعما تاع مشو تبغيم وداغن لانسيرينو اثيا كي بوغ نكي نخدم غير وتجي غير توت نوي كي لانسيرنين لي فروي روج يعني تجي غير بزاف شنو نوي بريفيرونس جمت اون نوي كومبليت باش فريمون هذيك قرديت يوم نكي يعني يطفر فريمون مليح مليح يمانس فوالا. دايا الدماغ كاين اون كونتيتي كاين لاموس تخمر الموليه فوالا. هاد الصيغه تاع مراكيه مواتيي هكايا هذا الصيغه تخطها كاين شويه باش هذا باش لي فيدني كلي لانقلموني يعني ذا اسنتك شملا موسني ومن بعد الدماغ لانسيغيه وذا ثيدك ساكيه وثعلق فوالا كي يعني ذي غلطه باش تخمم في يعني في كوتيتين نخمم في قلبخت فوالا وتخدمه هكايا تيز نتايا فوالا هكايا ومن بعد الدماغ لا موسني دي قيمناكن وتعلق هكايا السفل فوالا. فوالا تاهي كملا كل يعني تشارغي كل المولينو فوالا كي ديا اون فوا داين فوق ركيد يعني هذا لي سيغا كي شويه لا سباتول ومسحور كل المولين لي بورني كل يعني باش اساس يعني الخدمه بروبر فوالا. ومن بعد الدماغ الفيلم اليمونتير وذ كوبرير يعني لونترميه كيس البابي فيلم وتاع الكونجيلاتور كني ودني يعني دو بريفيرونس تعلمت اون نوي كومبليت كي الكونجيلاتور مستعمل الوقت يعني مينيموم علمت 8 اور مينيموم ولا شكل علمت 8 اور كذا يتعلق هكاك الكونجيلاتور وتنقل ومن بعد نكمل لونترميه فوالا. دي اون فوا يعني سوفارد لونترمينيك الكونجيلاتور كذا يسير كارتون سير عن اون يعني السوبورايه اثيا لونترمينو كني ودنا يعني كنت تجي غير يعني بزاف الكونجيلاتور فوالا يعني يعتبيه كشويه باش يديك ساق الموليه فوالا اثيا امشي ديفا لكن ودنا دو بريفيرونس جمت اون نوي كومبليت فريمون كم ديفا الريزولتا اخر
فوالا نكي دايا بوغ الكلاصاج تما تعلمين كلاصاج ميغوار نير تزمرم نكي خدمو الكلاصاجين لا بونبونيه بوغ لا بونبونيه يعني تسهلي كل تروش مكانك كاسوفل ديريكتومون سي بوسيبل ندير علم الكرتون على ماكل الكرتون يكون داخلو كرتون وموا باش وسوسخ مالك تا كوزين تنشوم باسكو فريمون يعني الفلوغايت قيمه يتطف مليح يعني ما تطروش نتا في الحاجه يعني يكون يسوسخيك الحاله لو دو بريفيرونس على نتا كيس داخل كرتون وبوغ الديسير بيان سور يتواتشاي يعني اون فوا تفوك ميكليا تديكوري متيكل فوالا كذا هي اثايا ان بي ديفو توريكم تدور يعني على فين كلام بي ديكوري فوالا ثايا كني ودنيا كاع غاسا كي كلكو في يعني لي فاي ني دور على ختا كذا ما مثل تجمدانا كني شبح بوغ يعني مشي تواتشي الكاطو تواتشي كني د لا كلاص اسمري اللي تخماس اون فوا تخماسي كلا بونبون نيا اثي تعلم في الجدار نورمال كان يعني يساون اثي تجمع كان واحد 2 3 زور كان اميدين يعني اكسيك لا غلاسنيا ومن بعد اثي تكوبي فوالا اثي مشي ديفورس مادي كوبي يعني ديفور فريمون كم راموس كان ماشي يعني ديفور لا غلاسنيا فوالا تورا نكي الحق لا فين لا فيديو ان شاء الله تعجبكم لا فيديو نو ان شاء الله هتجربوا لا روسيتي وتريوسي مزيس او ندير ديريكم لهنا ادم لك ان شاء الله لا بروشين فوا.